العالم كله بيشتكي من نقص اهم عنصر مسؤول عن الحياه على كوكب الارض، وهو الاكسجين، او زي ما بيقولوا عليه الاطباء سايلنت هايبوكسيا. دول بتشتكي من نقص الاكسجين، ومصانع الحديد والصلب بتنتج 56 مليون و400 الف طن من الاكسجين. ضيق في التنفس، ومن ثم الموت المفاجئ. 7600 ضحيه في المستشفيات لنفس السبب. عنصر مش واخد حقه على اليوتيوب، وانا قررت اديله جزء بسيط من حقه. انا المهندس عمرو يحيى، وتعالوا نعرف اصل الحكايه ونركن ونشرب فنجان قهوه. واعملوا لايك سبسكرايب وشير عشان المعلومه توصل لكل الناس. اشوفكم بعد الفاصل. وعلشان نعرف اصل الحكايه لازم نرجع بالزمن حبتين ثلاثه زي ما عودتكم دايما. هنرجع لغايه 1771 لما اكتشف الكيميائي الصيدلاني الالماني السويدي كارل شيل عنصر الاكسجين، وسماه هواء النار عن طريق تسخين اكسيد الزئبق وكربونات الفضه ونترات المغنيسيوم ونترات املاح تانية. وكفايه كده مركبات علشان انا ما بحبش الكيمياء. ومن 1771 ل 1775 كان اسم العنصر هواء النار، لغايه 1777 لما اكتشف العالم الكيميائي أنطوان لافوزيه أهمية العنصر في عملية الشهيق والزفير في جسم الإنسان، وأهمية العنصر في عملية الاحتراق في جسم الإنسان. واكتشف ان اثناء الانسان لما بيعمل عمليه الشهيق بيطلع ثاني اكسيد الكربون، ومن وقتها اسم العنصر اكسجين. ومن 1798 واحد اسمه توماس بيدوس، وده بيعتبر الاب الروحي بتاع العلاج التنفسي، ومخترع اسمه جيمس وات، عملوا معهد للهواء المضغوط في بريستول بانجلترا لتوليد الاكسجين عن طريق اكسيد النيتروز، ولعلاج الربو والفشل القلب الاحتقاني وامراض تانية كتير. وفضل الاكسجين موجود في الصيدليات في القرن ال 18 وال 19 من خلال التحليل الكهربي للجزيئات. ومن 1868 طوروا الاسطوانات الاولى لتخزين الاكسجين، ومن هنا ابتدى استخدام الغازات السائله في التخدير العام. وفي 1907 كانت بدايه الطب السريري، ووقتها كان في واحد اسمه اربوثنوت لين ابتكر انابيب مطاطيه كانوا بيستخدموها في القسطره الانفيه، وكانت بتتركب في الانف علشان تعدل نسبه الاكسجين في الدم. وبعدين واحد اسمه هيلين طور شكل الاقنعه الحديثه اللي احنا نعرفها حاليا. وفي عشرينات القرن الماضي ظهر اختراع خيمه الاكسجين من خلال ليونارد هيل، وكانت الخيمه مصنوعه من القماش وفيها فتحات، الفتحات دي فيها انابيب بتبث الاكسجين للمريض، وما كانش فيها اي وسيله تهويه. وبعدين واحد اسمه الفان باراش عمل تعديل على الخيمه بقطعه ثلج وجير الصودا لامتصاص ثاني اكسيد الكربون اللي بيطلع من عمليه الزفير في جسم الانسان. وكان هو اول واحد يكتشف العلاج لمرضى الارتهاب الرئوي عن طريق صمامات بتخفف هواء الغرفه اللي موجود وتعدل تركيز الاكسجين اللي بيمتصه المريض. ومن التاريخ ده ابتدى الطب السريري يتطور ويتعرف اهميته الفسيولوجيه. وفي 1911 واحد اسمه بايك كتب اول اوصاف واعراض مرض نقص الاكسجه المرتبط بمرضى فقر الدم، او زي ما بيقولوا عليه السايلنت هايبوكسيا. وفي 1936 باراش حط اساسيات علاج طويل الامد LTOT لامراض الرئه المزمنه، وقال العلاج بالاكسجين في الحالات المناسبه بيخفف من صعوبه التنفس ويعيد القوه للجسم. وفي خمسينات القرن الماضي ظهرت زجاجات الاكسجين المحموله لمرضى ضيق التنفس. وفي 1967 لغايه 1972 قعدوا يعملوا دراسات وتجارب عن تاثير الاكسجين على مرضى ضيق التنفس. وفي 1972 بدأوا يركزوا على الوقت اللي بياخده المريض تحت تأثير الأكسجين، ولقوا إن لازم المريض يبقى تحت جهاز الأكسجين من 12 ل 15 ساعة في اليوم الواحد. وكانت مشكلة نظام ال LTOT إن المريض لازم يشيل أنبوبة وزنها 9 كيلو جرام على طول. وفي 1984 اخترعوا نظام جديد اسمه LOX، وده وزن الأنبوبة فيه 3.6 كيلو جرام. وفضل الموضوع يتطور لغايه ما وصلنا للبخاخات اللي بنشوفها مع مرضى ضيق التنفس في وقتنا الحالي. طب لما بنشوف مريض راقد في المستشفى ومركبين له جهاز تنفس، هل هو بيستنشق اكسجين بس؟ الاجابه طبعا لا، في غازات تانية. طب ايه هي الغازات التانية؟ ناخد شويه قهوه علشان نكمل اصل الحكايه.
انا هديكم نبذه مختصره عن الغازات اللي بياخدوها المرضى في المستشفيات. واحد، الاكسجين O2. يستخدم الاكسجين لتشغيل الات التخدير واجهزه التنفس بالاضافه للتهويه اليدويه للمريض، وله 3 طرق في التزويد. واحد، طريقه VIE. 2، الاسطوانات. 3، نظام التركيز الاكسجين BSA. ودايما بتكون الاسطوانات او الانابيب بتاعه الاكسجين مدهونه باللون الابيض. الغاز الثاني اكسيد النيتروز N2O، وده غاز طبي بيستخدم للتخدير وبيتخلط بالاكسجين، وطبعا بيستخدموه في غرف العمليات، وبتكون الانابيب والاسطوانات بتاعته مدهونه باللون الازرق. الغاز الثالث ميديكال اير 4 بار، او باختصار شديد جدا هواء نظيف خالي من البكتيريا والزيوت والروائح، وطبعا بيكون جاف علشان يمنعوا تراكم الميه في الانابيب المتوصله بالمريض. والنوع ده من الهواء بيستخدموه الاطباء للناس اللي في العمليات علشان يريحوا عضلات المريض اثناء العمليه، ودايما بتكون الانابيب بتاعته مدهونه باللون الاسود. الغاز الرابع ثاني اكسيد الكربون، والغاز ده بيستخدم في العمليات القلب المفتوح ومناظير البطن علشان ينفخوا العضلات اثناء العمليه، والانابيب بتاعته بتكون مدهونه باللون الرمادي. طب هي الغازات دي بتتوصل بالمريض ازاي؟ في 4 انظمه لازم اي مستشفى تكون بتستخدم واحده منهم. واحد، البالك سيستم، وده عباره عن شبكه الانابيب اللي موجوده في جدران المستشفيات، والغازات اللي اتكلمنا عنها بتكون محطوطه في خزانات تبريد في مبنى جنب المستشفى. 2، مانيفولد سيستم، ودي عباره عن اسطوانات اللي موجوده في المستشفيات، ودايما بتكون فيه اسطوانتين، واحده رئيسيه والثانيه احتياطيه. 3، الميديكال اير تريتمنت سيستم، ودي عباره عن معالجه الهواء الطبيعي بعد التنقيه والفلتره وازاله الشوائب والغبار والرطوبه اللي فيه. 4، فاكيوم بامبس، ودي مضخات تفريغ بتسحب ثاني اكسيد الكربون والغازات الضاره الثانيه اللي بتطلع من المريض، وطبعا بتكون متوصله بخزانات. كده احنا عرفنا الاكسجين بيوصل للمريض ازاي. طب ايه حوار مصانع الحديد والصلب؟ في طريقتين لاستخراج الاكسجين بنقاوه 99.95%. النقاوه دي لازم تبقى موجوده عشان نعرف نستخدمها في المجالات الطبيه، وبما ان غاز الاكسجين موجود في الهواء الطبيعي بنسبه 21%، فممكن نسحب الهواء الطبيعي ده بمضخات ونحطها في خزانات، ونبتدي نفصل مكونات الهواء بعمليات فصل الجزيئات لغايه ما عنصر الاكسجين يفضل لوحده، وناخد الاكسجين ده نعرضه لضغط كبير علشان يتحول لسائل، وكده نكون انتجنا الاكسجين السائل LOX. بس الطريقه دي فيها مشكله، ان معدل انتاج الاكسجين بالنقاوه دي بطيء ومكلف جدا، ومع الجائحه اللي احنا فيها فمعدل الطلب على الاكسجين زاد، وابتدى العالم يشتكي من نقص الاكسجين الطبي، لحد ما الهند حلت المشكله وطلعت في الاخبار وقالت ان هي قدرت تنتج 100 طن من الاكسجين الطبي المسال، وده في ولايه واحده بس واسمها اندرا براديش. وبعدها بشويه طلعت وقالت ان هي عندها 5 مليون و200 الف مصاب، ومعدل التعافي 78.8%. ومن بدايه الجائحه لغايه دلوقتي مصانع الحديد والصلب في الهند انتجت 56 مليون و400 الف طن من الاكسجين للمستشفيات، وبدل ما يقفلوا المصانع اتحولت مصانع الحديد والصلب من انتاج الحديد التسليح للمباني لانتاج اسطوانات الغاز وانتاج الاكسجين الطبي. طب هو انتاج الاكسجين بيحصل ازاي في المصانع؟ تعالوا كده ناخد لفه سريعه في مصانع الحديد والصلب ونشوف الاكسجين بيطلع ازاي. الحديد بيتحط في خزانات كبيره علشان يتصهر ويتحول لسائل ونشكله الشكل اللي احنا عايزينه، وهم بيسخنوا الحديد لدرجه 6000 درجه مئويه، بيطلع مجموعه من الغازات السامه. وفي اي دوله صناعيه اي مصنع بيتعمل لازم يكون فيه نظام تخلص من الغازات، وطبعا من ضمن الغازات دي الاكسجين. وبعد كده بيستخلص الاكسجين وبيتعمل عليه معالجه علشان يبقى صالح للاستخدام الطبي، وبعدين بينضغط الاكسجين علشان يتحول لسائل ويتحط في الاسطوانات او العربيات الكبيره اللي بتكون موجوده في المستشفيات، تحديدا عند الخزانات بتاعه المستشفى اللي اتكلمنا عنها. اتشرفت بمعرفتكم، ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وشير للقناه، ولو بتتفرجوا من على الفيسبوك لايك وشير للصفحه علشان المعلومه توصل لكل الناس. وما تنسوش تبصوا بص على المصادر، ويا ترى هعمل السيشن الجاي عن ايه؟ سلام عليكم.